أمطار غزيرة على مكة المكرمة. منذر كيف المطر؟ المطر مرة يخوف. كيف المطر حلو؟ أيوة. حلو المطر؟ المطر مرة يخوف. المطر مرة يخوف. خوف؟ لا ما يخوف المطر. إلا يخوف المطر لأنه غدير. لا تسويش مشاكل. لا تسويش مشاكل. روح عند البيت. واحنا خايفين. ليش؟ المطر يفجعنا. لا المطر كويس، المطر حلو. سقيا رحمة إن شاء الله. خلاص راح المطر. قاعد أنا راح. جلس. يو هناك موية. أمطار غزيرة الآن الساعة 5:18 دقيقة. ما شاء الله تبارك الله في مكة المكرمة. الحمد لله. الحمامة تقاعة من المطر.